الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم جميعا الأطباء، يا رب تكونوا بخير وصحة وعافية. بس الصوت تقولي أوكي حتى نبدأ محاضرتنا إن شاء الله. طبعا اليوم إن شاء الله راح تكون محاضرة ثانية، محاضرة مادة الريسبيراتوري سيستم، وراح نكمل بها الأناتومي، وبعدها إن شاء الله راح نبدأ الفيزيولوجي. في نهاية المحاضرة راح يكون عندنا تقريبا حل أسئلة تقريبا 15 سؤال عن الجي آي تي. تمام؟ أوكي. طبعا احنا بالمحاضرة السابقة تكلمنا عن اللنج اناتومي، وبصورة عامة تكلمنا اضافة لهذا عن الامبريولوجي، وعرفنا هواية تفاصيل عن الريسبيراتوري تراكت، عن اللاينج ابيثيليا وغيرها اشياء هواية. فبالتالي اليوم ان شاء الله نكمل محاضرتنا ويا الارتيريال سبلاي اوف ذا لنج، وكذلك ويا الفينس درينج اوف ذا لنج، وبعدها نتكلم عن كموضوع ثاني. طبعا بالبداية خلينا نتفق كلنا نعرف انه انا من احكي عن اللنج راح احكي عن two type of arterial system. أنا عندي system أسميه مثلا pulmonary artery، وكلنا نعرف إن pulmonary artery هو أكثر شيء related للهارت وهاي التفاصيل، رغم هسه راح نفهم القصة ونحكيها بعد أكثر من نحكي إن شاء الله عن cardiovascular system. لكن كلنا من نسمع pulmonary artery نعرف أكو فت connection between اللنج والهارت، وهذا الشيء نعرفه. لكن بالمقابل كلنا أيضا نعرف إنه دائما يقولوا لكم أنتم تسمعون انه الارتري هو بي اوكسجينيتد بلاد، لكن يقول لكم اكو اكسبشن لهذا الشيء، هو قضيه مثلا البولمونري. خلينا نقول بدنا نحكي على المستوى الادلت، ما بدنا نحكي عن الانتراكران لايف. اوكي، يقول لك دائما البولمونري سيستم تختلف، الارتري يكون هو دي اوكسجينيتد والفين يكون هو اوكسجينيتد. طبعا احنا حتى ما ننسى وما نغلط بهذا الشيء، دائما نخلي ببالي اللي يطلع من الهارت اوكي هذا اسميه شنو؟ اسميه ارتري. اوكي، فبالتالي البلمونري ارتري لان هو دي يطلع من الهارت باتجاه اللنج فاسميه بلمونري ارتري regardless هو oxygenated or deoxygenated. لكن من احكي عن البلمونري فين راح اشوف هو دي يرجع يسوي درينج للهارت، هو كاري اوكسجينيتد بلاد، فبالتالي لين هو دي يرجع للهارت فاسميه فين. فبالتالي دائما نخلي ببالي هذا الشيء، الارتري هو اللي يطلع من الهارت، اللي يجي للهارت هذا فين regardless هل هو oxygenated or deoxygenated blood. طبعا باللنج انا عندي pulmonary artery اللي هو related للpulmonary circulation، وهسه راح ناخذ تفاصيله. وبالمقابل نفس اللنج تريد blood supply راح يجيها عن طريق شنو؟ عن طريق bronchial arteries، وهسه راح ناخذها بتفاصيلها. فبالتالي انا عندي البلمونري سيستم اوف ارتري اللي هو يدير بالبلمونري ترانك، اوكي، اللي يكون عاده موجود حتى نفهم القصه، الصور اوضح توضح لي اياها. انا ببساطه عندي هذا البلمونري ارتري او البلمونري ترانك. البلمونري ترانك عادة يكون بالبداية موجود anterior للأسيندنج aorta، موجود قدام الأسيندنج aorta، بعدها راح يصير له بعدين ascending upward وposterior. إذا تشوفون الاتجاه مالته دا يمشي up وباتجاه دا رايح لي ورا، أوكي، فأقول upward posterior حتى يصير بي division إلى right و left pulmonary artery. طبعا الرايت pulmonary artery هذا والleft pulmonary artery اكو connection between البلمونري artery والايورتا عن طريق شيء اسميه ليجامنتم ارتريوسم، اوكي، اللي هو نفس الدكتس بعدين يصير فيها كلوجر فتبقى ليجامنتم. طبعا هذه اكو كتب تقول لكم هو مباشره بين البلمونري artery وبين الايورتا، واكو كتب تقول لكم هو بالتحديد الليفت بلمونري artery، انه هو اقرب للليفت فيعتبر هو جزء من الليفت بلمونري artery يسوي كونكشن ويا الايورتا. هنا طبعا البلمونري ارتري رايت وان، تتذكرون القاعده اللي اخذناها انه رالز الرايت وان راح يمشي انتيريور للبرونكس، بالتالي لو اجي ارسم هنا راح اشوف الرايت برونكس موجوده بيهايند البلمونري ارتري، فهاي الار اي رايت انتيريور، اوكي. وبالمقابل الليفت راح يكون سوبيريور، راح اشوفه لو اجي هنا راح القى البلمونري سوري الليفت برونكاي راح اشوفها شنو موجوده below the pulmonary left pulmonary artery، وهاي القاعدة أخذناها من المحاضرة السابقة. تمام، فبالتالي هسه فرصة نرجع نشوف هاي المواضيع ونفتهمها بالتفصيل. أنا عندي طبعا البلمونري ترانك هو موجود anterior للأسندنج aorta مثل ما شفناه بالصورة، وراح يمشي باتجاه superior دا يصعد posterior، هذا شفناه بالصورة، وإضافة إلى هذا toward the left side تقريبا يقول لك هاي 5 سنتيمتر. طبعا هاي مو فد شيء معلومة، حتى يصير بي bifurcation إلى right pulmonary artery و left pulmonary artery، واثنيناتها شنو وظيفتها؟ هي راح تشيل الدي اوكسجينيتد بلاد لللنج، فبالتالي البلمونري ارتري دا يطلع لي منين بالتحديد؟ دا يطلع لي من الرايت فنتريكل، دا يشيل الدي اوكسجينيتد بلاد لللنج. هاي النقطة خليها ببالي.
الرايت pulmonary artery يقول لك يكون هو الاتجاه مالته horizontal ويمشي toward the hilum of the lung، والنقطة الأساسية مثل ما قلنا يكون anterior للرايت برونكس. أخليها بهالي هاي النقطة وما أنساها. بالمقابل الليفت وان قلنا هو يكون superior للليفت برونكس. إضافة إلى هذا يكون هو شنو بكونكشن ويا الارش اوف ايورتا عن طريق الليجامنتم ارتريوسم اللي هو الريمننت من الدكتس ارتريوسم. اوكي. واضافه لهذا طبعا يقول لك انه هو البولمونري ارتري راح يمشي ويا الترمينيشن اللي تصير بالتيرمينال برونكيول. يعني انا اشوف راح يصير عندي سيجمنت بين ارتري وراح اضافه لهذا عندي سيجمنت من البرونكيول. فبالتالي لو اجي ارجع على الصوره ما حكينا شيء جديد، عرفنا انه انا عندي البولمونري ارتري دي يصعد upward posterior الاتجاه مالته to the left، هذا واضح. حتى وهو موجود anterior للascending aorta راح ينقسم عندي الى right one و left one. left one اكو connection ويا الارش اوف aorta عن طريق الليجامنتم ارتريوسم. اوكي. ومثل ما عرفنا انه الرايت one راح يمشي بهوريزونتال دايركشن ويكون anterior للرايت برونكس. بالمقابل الليفت one راح يكون superior للرايت برونكس، واثنيناتهم تكون دي اوكسجينيتد بلد. ونعرف هذا الشيء الاوريجن مالته من الليفت فنتركل سوري من الرايت فنتركل، بالمقابل الايورتا هو يجي من الليفت فنتركل. هاي النقطة الأساسية اللي تخص البولمونري ارتري. نيجي على another type of arterial system راح أشوفه عادة باللانك وهو البرونكيال سيستم. البرونكيال سيستم هو بصراحة هو البلد سبلاي، هو اللي راح ياخذ لي البلد الاكسجينيتد بلد للبرانكايم اوف ذا لانج. اوكي. فبالتالي من اقول اني يعني البلد سبلاي اوف ذا لانج اذا دا احكي عن اوكسجينيتد بلد فانا دا احكي عن برونكيال سيستم اوف ارتريز هي اللي راح تنطي الاكسجينيتد بلد. طبعا البرونكيال ارتريز الاوريجن مالته بالرايت سايد راح يختلف عن الاوريجن مالته بالليفت سايد. بالرايت سايد راح اشوفها تجيني من البوستيرير انتركوستال ارتري، واحنا قلنا البوستيرير انتركوستال ارتري الاوريجن مالتها منين؟ بالمحاضره السابقه قلنا عندي انتيرير وبوستيرير. الانتيرير قلنا من الانترنال ثوراسيك، البوستيرير منين كانت؟ من يتذكر المحاضره السابقه ما حكينا هذه المعلومه؟ الانتيرير هي صح من الانترنال ثوراسيك يعني من السبكليفيان. البوستيرير تجيني من الايورت. اوكي. موجوده بالمحاضره السابقه. تمام. اوكي. فبالتالي انا عندي رايت برونكيال ارتري دي يجيني من البوستيرير انتركوستال ارتري اللي هو يجيني من الايورت، وهذا الشيء اتفقنا عليه. الليفت وان راح يجيني مباشره هم اثنيناتهم من الايورت، لكن هو الليفت وان الليفت برونكيال ارتريز راح تجيني مباشره من الثوراسيك ايورت. فبالتالي هي الاورجن بالنهايه من الايورتا، لكن اكو بعضها حيجيني بشكل دايركت واكو اندايركت. طبعا البرونكيال ارتري راح تمشي ويا الاير واي. اوكي. الى الليفل اوف تيرمينال برونكيول، بعدين راح تبدي تسوي درينج شنو الى، وهاي نخليها ببالنا اكو جزء يمشي ويا السمول اير واي بحيث يمشي لغايه التيرمينال برونكيول ويسوي درينج للبولمونري كابيلاري بلكسس. اوكي. هسه راح ناخذها ان شاء الله بعد شويه. هذا يشكل 70% من الدرينج مال البولمونري مال البرونكيال سيستم. بالمقابل انا عندي بعضها يمشي ويا اللارج برونكاي. هذا اللي يمشي ويا اللارج دائما اخلي ببالي راح يسوي درينج للبرونكيال فين اللي تروح وين؟ هاي البرونكيال فين ما راح تروح للبولمونري سيركوليشن، لا راح تروح مباشره للبرونكيال فين. هسه احنا ناخذ البرونكيال فين ونفهم شنو قصتها وتفاصيلها. فبالتالي اخلي ببالي هاي النقطه وما انساها، انه انا عندي برونكيال ارتريز اللي هي تسوي سبلاي للبرانكايما اوف ذا لانج. عندي رايت وان اللي يجي من البوستيريور انتركوستال، الليفت وان اللي يجي من الثوراسيك ايورتا. عرفنا اني عاده هاي البرونكيال ارتريز عاده راح تمشي عندي تو تايبس. اكو جزء منها يمشي السمول اير واي الى غايه التيرمينال برونكيول وتسوي درينج للبولمونري كابيلاري بلكسس، وهسه ناخذ بعد شويه هذا الشيء. بالمقابل اكو جزء يمشي ويا اللارج اير واي وتسوي درينج النفس اسمها، لان هي تمشي ويا ناس كبار فتبقى على نفسها تسوي درينج للبرونكيال فينز، وهسه ناخذها بتفاصيلها. فبالتالي هاي الشغلات الاساسيه تبقى قضيه هاي الدرينج هسه راح ناخذها بعد شوي ونفتهمها بتفاصيلها. واضحه اطباء تخصص البلمونري ارتري والبرونكيال ارتري؟ اكو مشكله لو تمام بالنسبه لكم لحد هسه؟
طبعا دا تشوفون هنا الصوره البرونكيال ارتري، دا اشوف انا عندي الليفت سايدد اوكي تقريبا دا يجي من الايورتا، اوكي من الايورتا. بالمقابل الرايت سايدد يجي من الانتركوستال ارتري، وهذا الشيء اتفقنا عليه وحكينا عنه من البدايه. تمام. نيجي هسه اذا ما عندكم سؤال لو تمام بالنسبه لكم حتى نحكي عن الارتريال عن الفينس درينج، اكو مشكله يا اطباء؟ تمام. خلينا components of the lung. طبعا انا عندي مثل ما عندي two arterial system اللي هو البولمونري والبرونكيال، ايضا عندي two venous system اللي هي البولمونري ايضا والبرونكيال. طبعا البولمونري فين هو راح يكون كاري اوكسجينيتد بلاد، اوكي. هذا من راح يجيني؟ راح يجيني هاي قبل شويه قلناها، راح يجي ياخذ بلاد من البولمونري كابيلاري بلكسس، اوكي. هاي النقطه الاساسيه. اضافه الى هذا طبعا ممكن يشيل جزء، وهاي النقطه خلوها ببالكم، نسبه الاكسجينيشن بالبولمونري فين هي مو 100%. هاي النقطه تفيدنا بعدين بنحكي عن الفنتيليشن بيرفيوجن مس ماتش او كم شغله نحتاج نفتهمها. فخلوا ببالكم انه البولمونري فين هو دا ياخذ اوكسجينيتد بلاد من البولمونري كابيلاري بلكسس اللي من كانت تجينا من البرونكيال ارتري اللي تمشي ويا السمول اير واي لغايه التيرمينال برونكيول. اضافه الى هذا يجيها دي اوكسجينيتد بلاد احيانا، اوكي. دا يجيها احيانا دي اوكسجينيتد بلاد. خلوها ببالكم هاي النقطه تفيدنا بعدين، هسه ما راح تفيدنا بس بعدين راح تفيدنا هاي النقطه، انه نسبه الاكسجينيشن ترى بالبلمونري فين مو 100%. خلوها ببالكم وبعدين تفيدنا. يقول لك طبعا انا عندي 5 فينز موجوده، الكل لوبس اكو عندي فين، لكن الابر والميدل لوبس بالرايت سايد راح يصير بيها عاده تتحد، فبالتالي يستصفى لي على شنو؟ على 4 pulmonary فينز راح تفتح بالليفت اتريوم، اوكي. هذا الشيء احنا نعرفه دائما البولمونري سيركوليشن اللي بدنا نحكي عن البولمونري ارتري، البولمونري فين دائما علاقتها ويا الليفت اتريوم والليفت فنتركل، يعني سوري ويا الليفت اتريوم والرايت فنتركل. فبالتالي حتى ما ننسى هاي القصه نتذكر هاي النقطه رغم راح نحكيها بعدين. انا لو اجي على الهارت وارسمها بهاي الطريقه واقول هذا عندي مثلا هذا الرايت اتريوم وهذا رايت فنتركل، هذا ليفت اتريوم وهذا ليفت فنتركل. من اجي اتفق اول شيء الليفت فنتركل كليتنا نعرف له علاقه بالايورتا، فهذا ما عندي مشكله، الايورتا راح خلصنا من عنده. الرايت فنتركل كليتنا نعرف عنده علاقه ويا البولمونري ارتري، فاتس اوكي. لو اجي هذه اللاين تمام، هذا البولمونري ارتري راح يجيب لي دي اوكسجينيتد بلاد، فبالتالي خلينا نرسمه باللون الازرق. راح يجيب لي دي اوكسجينيتد بلاد، هذا البولمونري ارتري. هنا انا باللاين طبعا راح تصير عمليه الغاز اكسشينج، وان شاء الله بوقتها نحكيها بتفاصيلها بالفيزيولوجي ونعرف. فبالتالي عندي نفس القصه بالرايت سايد انا عندي 3 وبالليفت سايد عندي 2. الابر والميدل لوبس راح يصير بها كومباينيشن هاي البولمونري فين وتطلع كفين واحد. فبالتالي انا عندي 4 pulmonary vein، 2 from the right side و 2 from the left side. راح اسوي درينج منو؟ دائما راح نعرف نسوي درينج للليفت اتريوم، ليش؟ حتى تكمل وتمشي الليفت فنتريكل ونمشي هاي سيركوليشن. وطبعا بعدين راح يجيني السوبيريور والانفيريور فين كيف راح تشيها من كل دي اوكسجين تدرج على الرايت اتريوم. هاي ان شاء الله بعدين نحكيها بتفاصيل، لكن انا اللي يهمني تعرفون البولمونري فين شنو قصته والبولمونري ارتري شنو قصته، واتصور انتم كلكم تعرفون هذا الشيء، انه البولمونري ارتري راح يطلع لي من الرايت فنتريكل وكاري دي اوكسجين بلاد، اما البولمونري فين فيكون عاده عندي 4 pulmonary veins وتسوي درينج عاده للليفت اتريوم ويكون بها اوكسجينيتد بلاد. هاي النقطه كلش مهمه اخليها ببالي. لو نرجع نشوف هاي الصوره، طبعا دا اشوف انا عندي هذا pulmonary vein وهذا pulmonary vein وهذا vein، من كل لوبس موجوده اكو فين، اوكي. هاي واضحه. بالمقابل بالليفت سايد هذا عندي واحد هذا عندي ثاني، وهاي اتس اوكي. دا اشوف الابر والميدل بالرايت سايد دا يصير بها فيوجن، دا تحت سويه، دا يصير بها راح تمشي سويه، فبالتالي بالنهايه تصفى قد على 4 pulmonary veins. From each side there are 2 pulmonary veins، حتى ما ننساها ونخليها ببالنا، هاي معلومه كلش مهمه. تمام اطباء؟
اوكي. فبالتالي انا عندي البلمونري فين هو اللي يكون به الاوكسجينيتد بلاد، اوكي، from pulmonary capillary plexus اللي مثل ما اتفقنا علاقته ويا البرونكيال ارتري، وقلنا there are 5 pulmonary veins، اوكي. البلمونري فين بالرايت ابر لوب والرايت ميدل لوبس راح يصير بيها combination، راح يصير بيها joint together، فيصير عندي بالنهايه راح اصبح عندي 2 pulmonary vein from each side. طبعا اضافه لهذا يقول لك انه عندك برانش من البلمونري فين السمول وان راح تمشي وحده، اوكي، يقول لك سولو، يعني ما تمشي ويا هذه البرونكو بلمونري سيجمنت اللي الارتري والفين وهاي التفاصيل والاير واي، لا، راح اشوف البلمونري فين السمول وان راح تمشي وحدها ما لها علاقه بالبقيه، اما اللارج وان فعاده تمشي ويا البرونكو بلمونري سيجمنت، تمشي ويا الارتري، تمشي ويا شو اسمه البرونكيال سيجمنت، فبالتالي عادة هاي طبعا معلومة لويال ما تفيدنا بشيء، بس جاست يعني مذكورة فوق أحد يعرفها. بالمقابل عندي الانذر سيستمز اوف فين اللي هي البرونكيال سيستم اوف فينز، اوكي، اللي قلنا منه يسوي لها درينج، اتفقنا يسوي لها درينج اللي هو البرونكيال فين اللي يمشي ويا عادة سوري البلمونري اللي يمشي ويا البرونكيال ارتري اللي يمشي ويا من ويا اللارج اير واي، وهذا اتفقنا عليه من قبل شوية حتى تتذكروها وتربطون المعلومة. هسه قبل شويه من قلنا البرونكيال ارتري منو راح يسوي هذا، راح اللي يمشي ويا اللارج برونكاي راح يسوي درينج منو البرونكيال فينز، وهذا اتفقنا عليه. فبالتالي انا عندي راح اشوف عندي البرونكيال فين راح تكون بها دي اوكسجينيتد بلاد، اوكي، من البرونكيال ارتري ذا سبلاي لارج برونكاي، وهاي المعلومه قبل شويه حكيناها. طبعا الرايت برونكيال فين راح يسوي درينج منو للازايجوس فين، والليفت وان راح يسوي درينج للاكسسوري هيميازايجوس فين، واعتقد بالجي اي تي حكينا عنهم صح لو لا؟ الازايجوس والاكسسوري هيميازايجوس تتذكروها مو؟ تمام كل زين. اوكي عاشتي لكم تمام. خلينا نحكي اذا ما عندكم مشكله بخصوص الارتيريال والفينا سيستم اوف ذا لاين، اكو سؤال اكو مشكله لو تمام بالنسبه لكم واضحه المعلومات؟ حتى نحكي عن البقيه تمام. طبعا الانرفيشن اوف ذا لاين هو لويل، الاساس اللي تعرفوه انا عندي بولمونري بلكسسز، عندي انتيريور وبوستيريور وان، هاي موجوده وين عاده؟ موجوده behind the roots of the lung، يعني هاي الانترانس behind the hilum. تعرفون مثلا عن اللاين اذا ارسمها اكو عندي هنا منطقه يدخل بها عاده يمر بها شو اسمه الارتري الفين يدخل، الاضافه لهذا البرونكاي والديفيجن مالتها، هاي نسميها الهايلم. اكو behind it او related to it اكو عندي anterior pulmonary plexus، اوكي، واكو anterior to it، واكو posterior عندي posterior pulmonary plexus. هاي البلكسس طبعا بها parasympathetic وsympathetic activity، وطبعا هاي قضيتها وتاثيرها مالتها على bronchoconstriction bronchodilation، ان شاء الله ناخذها بعدين بالتفاصيل من نحكي عن موضوع الاسماء، ان شاء الله نمر عليها من نحكي عن الفارماكولوجي مالتها ونعرفها بالتفاصيل، لكن هاي بس نخليها ببالنا هاي المعلومه. بالمقابل احيانا بالكلينيكال اعرف اسوي اوسكلتيشن لللاين، يعني هواي طبعا شايفين بالطوارئ الغالبيه العظمى يسوون اوسكلتيشن لللاين، وين يسوون اوسكلتيشن؟ فقط بالباك صح ولا لا؟ يعني يسوون، وهذا تقريبا معناه هم يسوون اوسكلتيشن فقط للانفيريور لوبس، اوكي، ما يسوون للباقي. طبعا الصحيح انه انت عندك كل لوب تقدر تسوي له اوسكلتيشن بمنطقه معينه، تعتمد على شنو؟ تعتمد على معرفتك بالهوريزونتال والاوبليك فيشر حتى تعرف وين تخلي سماعتك بالضبط. من اريد اسوي اوسكلتيشن للرايت سايد راح حسب انا عندي الابر لوب اقدر اسوي له اوسكلتيشن احاول above the 4 rib، بالمقابل الميدل لوب between 4 and 6 ribs احسبها واسوي له، واللور لوبس احاول اسوي له اوسكلتيشن صعب بالانتيرير طبعا، عاده هو بالبوستير below the 6 loop، هاي النقطه نخليها ببالنا. بالمقابل سوري 6 ريب. بالمقابل من اجي اسوي اوسكلتيشن بالليفت سايد انا عندي اوريدي 2 لوبس، فشلون راح اسوي لها اوسكلتيشن؟ ببساطه اجين الابر انا ما عندي ميدل لوب، فبالتالي مباشره الابر 1 راح اسوي الاوسكلتيشن above the 6 ريبس، واللور 1 عاده بالباك نسمع احسن شيء، فيقول لك انه انت حتى تسوي اوسكلتيشن السوبيريور لوبس اوف رايت اند ليفت لاين وين راح تخلي ستيثوسكوب مالتك؟ بالرايت سايد لازم above the 4th rib،
اوكي. ليش؟ لان انا عندي بعد عندي هوريزونتال واوبليك فيشر، راح عندي ميدل لوب. اوكي. بالمقابل بالليفت سايد above 6 ريب، هاي النقطة أخليها ببالي. لكن الميدل اوف بالرايت سايد وين راح أسمعه؟ between 4 and 6 reps، هاي النقطة أخليها ببالي. وطبعا أنتم من تتذكرون علاقة الهوريزونتال والأوبليك فيشر والفورث كوستال كارتليج والفيفث انتركوستال سبيس، راح تعرفون ليش إحنا بدنا نخلي الستيثوسكوب بهاي المنطقة. أما الانفيرير بارتس فعادة أفضل شيء أسمعه بالبوستيريور سيرفيس، هاي النقطة كلش مهمة نخليها ببالنا ونعرفها. تمام أطباء، عندكم سؤال لحد هسه؟ اوكي. خلينا نحكي عن معلومه او كلينيكال ابلكيشن اللي هي chest tube insertion. طبعا هواي من عندكم شايفين بالطوارئ بيشنت يجي نيموثوراكس، يجي هيموثوراكس، يجي تروما، يحتاج يخلوا له chest tube. عادة انت ما راح تطالب بستيب 1 شلون تسوي chest tube او شو وقت تسوي chest tube وشنو الانديكيشن مالته، ما مطالب به بستيب 1. لكن انت مطالب هذا chest tube من يا سبيسز راح يمر، من يا ستراكشر راح يسوي لها بنتريشن. هاي النقطة لازم تخليها ببالك. عادة تشيست تيوب يقول لك انه تخلي عادة بالفورث اور فيفث انتركوستال سبيس، بالانتيرير اكزيلاري يعني باللاترال سايد، يا اما بالانتيرير او بالميد اكزيلاري لاين حسب. طبعا اكو تراينجل معينه تعتبر سيفتي تراينجل تقدر تخلي بيها هذا التشيست تيوب، لكن هذا مو موضوعنا عاده. النقطة المهمة اللي بتعرفها انه تعرف انه التشيست تيوب شنو الستركتشر راح يمر من خلالها. طبيعي اول شيء راح يمر بالسكن، واكو سكن اكيد جوافات فسبكوتينيوس فات. وعندي تو ماسلز ما انساها، عندي سيريتس انتيريور ماسل، انتركوستال ماسلز، واضافه لهذا حتى اوصل البرايتال بلورا. ليش؟ لان انا دائما اسوي درينج بشيست تيوب، حتى اسوي درينج مو لللنج، دا اسوي درينج للبلورا. فبالتالي فقط اعبر البرايتال وش اسمه اسحب، انا ما رايد اخترق اللاين، فبالتالي خلي ببالي هاي النقطه. الفيزرال بلورا ما راح نوصلها، انا البلورا بس اخترق البرايتال حتى اوصل للبلورال كافيتي، فبالتالي خلي ببالي سكن والسبكوتينيوس فات، هاي هذا شيء منطقي. وتو ماسلز هي السيريتس انتيريور وانتركوستال ماسل والبرايتال بلورا، وهذا شيء منطقي وواضح. تمام اطباء؟ طبعا هاي ايضا صوره تشوفوها، طبعا رغم انه هي مو كلش واضح انه بس دا يشرح لك انه الستبس وهاي التفاصيل من شنو تمر. فانت بصوره عامه راح تمر سكين، سبكوتينيوس فات، عندك ماسلز اللي هي خليها ببالي سيريتس انتيريور انتركوستا او انتركوستال ماسلز، وعندي البرايتال بلورا اخترقها. البلورال كافيتي انا ادي اوصله، مو اجلس اخترق الفيزرال بلورا. هاي النقطه خليها ببالي ما انساها. تمام. عندكم سؤال لحد الان اطباء قبل ما نكمل البقيه؟ تمام. خلينا نحكي عن الدايفرام. الدايفرام عادة أشهر شيء تسألون به، تسألون عن كل ستراكشر أكو أوبننج. أوكي. أو عندي ستراكشرز راح تمر بين الأبدومن وبين الشيست، فبالتالي تعرفون كل ستراكشر من يا منطقة راح يمر، من يا ليفل راح يمر، وشنو الستراكشر اللي تمر بهاي الأوبننج. عادة أنا عندي 3 أوبننج. عندي وحده اسميها كيبل اوبننج، نتيجه شنو؟ يمر بها الانفيرير فينا كيفا فاسميها كيبل اوبننج. عندي فيجال اوبننج اللي نتيجه يمر بها الفيجاس لير. وعندي ايورتيك هيرتس اور اوبننج يمر بها الايورتا. فبالتالي بناء على هذا عندي 3 تايبس اوف اوبننج. طبعا كل وحده راح تكون بليفل معين اللي هي تي 8 وازيد اثنين تي 10 تي 12. ابدي اول وحده عندي بالتي 8 يمر الانفيرال فينا كيفا ويا الرايت فرينك نيرف، اخلي ببالي هاي التو ستراكشرز، فبالتالي هاي اول نقطه اخليها ببالي. بالمقابل بالتي 10 راح يكون عندي تو ستراكشرز اللي هي الاسفيغاس وعلى نفسه فيغاس ويا، فهو فيغاس فيغاس حتى ما انساها. هاي اثنيناتها راح تمر سويه بالليفل اوف تي 10. اوكي. فحتى ما انساها اقدر اقول مثلا عندي اسوفيجاس يبدي بالاو اخليه، فبالتالي احط قدامها واحد، هاي صارت حتى ما انساها 10، فما انسى هذه النقطه. ممكن هاي الطريقه تحفظون. بالمقابل التي 12 يمر الايورتا واضافه لهذا الثوراسيك داكت والازايجاس فين. اوكي.
هاي الثري ستراكشرز راح تمر بالتي 12. طبعا هاي الصورة قدامكم. أنا عندي راح أشوف الانفيرير فينا كيف أعلى وحدة اللي يمر بيها الاي في سي، وإضافة لهذا يمر بيها طبعا الفرينيك نيرف بالتحديد الرايت فرونت. بعدها راح أشوف الأسفيجيال أو الفيجال أوبننج اللي يمر بيها الأسفيجس والفيجاس نيرف. وعندي الايورتيك هي اللي يمر بها الايورتا الثوراسيك داكت والازايجاس فين. اضافه لهذا دائما يقول لكم الانرفيشن مال الدايفرام من يجي عاده يجي من السيرفايكال روتس، وبالتحديد سي 3 سي 4 سي 5. وايد دائما يقول لك انه سي 3 سي 4 سي 5 keeps the diaphragm alive. اوكي، حتى ما تنسوها هاي العباره. طبعا هذا الانرفيشن نتيجه الشير درماتوم هاي سي 3 سي 4 سي 5 مو فقط هي تعتبر خلينا نقول الانرفيشن للدايفرام، ايضا هي عندها فد سنسر يعني هي ماسكولار هنا انرفيشن او موتور انرفيشن للدايفرام، لكن ايضا هي تعتبر سنسر انرفيشن لمناطق معينه موجوده على الشولدر، موجوده على الترابيزيوس مصر. لهذا مرات البيشنتس يجيك مثلا عنده كوليسيستايتس ويقول لك دكتور ترى بده يسوي البين عندي اضافه لهذا بده يسوي لي راديشن للشولدر. نتيجه شنو هو؟ نتيجه الاريتيشن للدايفرام وهذا الشير درماتوم، فيجيك البيشنت عنده هذا البين. فبالتالي خلي ببالي هاي النقطه. اضافه الى هذا مرات بده يصير عندي مثلا ابسس سبفرينيك ابسس، بده يصير عندي كولكشن اوف بس below the diaphragm، فيجيك البيشنت ايضا مرات عنده فيفر، عنده ابدومينال بين. اضافه لهذا يقول لك دكتور ترى عندي هذا البين الموجود، ايضا بدي اسوي راديشن للسكابولا، راديشن للشولدر. نتيجه شنو هو؟ نتيجه الاريتيشن للدايفرام. فبالتالي اخلي ببالي هاي النقطه وما انساها سي 3 سي 4 سي 5. طبعا ده يقول لك انه اضافه لهذا خلي ببالك اكو فد اشياء ما تنساها. البايفوركيشن اوف مالتيبل ستراكشر دائما هي بايفوركيشن، فبالتالي هي باي 4 حتى ما انساها. بايفوركيشن دائما رقم 4. الكومن كاروتيد ارتري يصير له بايفوركيشن الى اكسترنال وانترنال بالسي 4 ليفل. التريك يصير بها بايفوركيشن الى رايت وليفت مين برونكاس بالسي 4. الايورتا يصير بها بايفوركيشن الى كمان اليك رايت وليفت كمان اليك بالال4. فبالتالي خلي ببالي هاي دائما 4 سي 4 سي 4 ال4 حتى ما انساها واخليها ببالي. تمام اطباء؟ اوكي. طبعا هذه المعلومه اللي راح تشوفون قدامكم هذه عليها السؤال. اوكي، راح تحلون يعني ان شاء الله اللي حلم عندكم من الريسبيراتور راح تشوفون هذا السؤال اللي هي البريفورم ريسس. اوكي، او ريسسز. تعرفون احنا من حكينا عن قبل المحاضره شنو عرفنا الريسسز بالمحاضره السابقه؟ انه هي structures not occupied by anything بالحاله الطبيعيه، صح لو لا؟ لكن مثلا بحالات معينه ممكن يجي مثل ما حكينا عن الكوستو ميدياستاينال وكوستو دايفراماتيك، من قلنا هي عاده تكون امتي، لكن مرات بالانسبيريشن نتيجه لللنج اكسبانشن ممكن يصير بها جزء من اللنج يجي عليها. نفس الشيء اكو عندي ريسسز معين موجود عاده قريب من اللارنجيال اوبننج. اوكي، هذا اللي بالتحديد تشوفوه هنا، هذا بالتحديد هذا اللي هو البريفورم ريسسز. هذا عاده ستراكشر راح اشوفه موجود on either side of laryngeal orifice. يكون الباوندريز مالته بالميديال سايد اكو ستراكشر اسميه اريا بجلوتيك فولد. هذا اللي قدامكم تشوفوه، هذا اللي قدامكم تشوفوه، هذا اسميه اريا بجلوتيك فولد. باللاترال سايد راح اشوف هذا مثلا هنا مرفوع من هاي الجهه، فبالتالي هنا راح اشوف عباره عن ثايرويد كارتلج وثايروهايويد ممبرين. شنو عاده بالحاله الطبيعيه حتى انا اتاكد انه الفود مالتنا يدخل، تتذكرون حكينا عن التفاصيل بالجي اي تي من عرفنا انه ايش يصير عندي بالتفاصيل من يصير عندي swallowing وشلون دا اتاكد انه الفود بارتيكلز لا تدخل للجاي تراكت وما تروح مثلا على الريسبيراتوري تراكت. فاني بالسوالوينج عاده الفود اوكي راح شو اسمه الكل ابيجلوتس يحاول قدر الامكان يغلق هاي المنطقه بحيث يسوي دايفرجن للفود من الاير واي يروح للاسفيغس. اوكي، وهذا الشيء اعتقد حكيناه من يتذكره بالجي اي تي حتى نعرف تتذكرون لو لا.
تمام كل زين معناته تذكروا. فبالتالي انا عندي هذا الابيجلوتس راح يتاكد انه قدر الامكان يحاول يدام الفود يسوي له دايفيرجن من ما يوصل للاير واي يروح للجي اي تراكت. عاده احيانا عندي لاير الميوكوزا الموجوده على البيريفورم ريسيسز عاده بيها تعتبر فد بروتكتيف لاير. ليش؟ لان يمر عندي كلش امبورتنت ستركشر اللي هو الانترنال لارنجيال نيرف، اللي هو برانش من السوبيريور لارنجيال نيرف، اللي هو برانش من يجيني من الذكر. هذا حكيناه من حكينا بوقتها عن الثايرويد، وهاي التفاصيل حكيناها ويا الاندوكراين بالضبط، برانش من الفيغاس نيرف. تمام. فبالتالي طبعا الانترنال لارنجيال هو شو اسمه شنو وظيفته، والاكسترنال لارنجيال شنو وظيفته؟ من يتذكر؟ عوف الانترنال لارنجيال شلون عن الاكسترنال من شنو وظيفته؟ الانترنال هو عباره عن سنسري، الاكسترنال بالضبط الاكسترنال لارنجيال هو عباره عن موتور. تتذكرون حكينا عن الريكرنت والاكسترنال وقلنا المسلز باستثناء الكريكوثايرويد وهاي التفاصيل اعتقد كل الزين تتذكروها، واللي ما يتذكرها لازم يراجع الاندوكراين. طبعا هذا اكو عندي بالميوكوزا تعتبر اكو ستركشر كلش مهم على البريفورم ريسيسز اللي هو انترنال لارنجيال نيرف، اللي هو جزء من السوبريور لارنجيال نيرف، اللي هو جزء شنو من الفيغاس نيرف. هذا الانترنال لارنجيال نيرف يعتبر الافرنت لم للكف ريفلكس، يعني بين قوسين من انت مثلا تختنق يصير عندك قحه او هيك شيء، عاده هذا الكف ريفلكس الافرنت لم مالته شنو هو الانترنال لارنجيال نيرف. يعني مثلا شايفين اكو هوايه ناس مثلا ياكلون اوكي وفجاه مثلا يختنق صح لو لا ويقوم يقحبح بالاكل، يعني هو ما عنده مشكله بالريسبيراتوري، لا هو عنده انفكشن لا هو عنده كمان كولد ما عنده كل شيء، لكن اثناء الاكل يقوم يكح صح لو لا. واحده من الكوزز ليش؟ لان ممكن صار ببساطه انت عندك فود بارتيكل اجت بالبريفورم ريسيسز وسوت اريتيشن للانترنال لارنجيال نيرف، وهو اللي بيعتبر الافرنت ريفلكس بالكف ريفلكس، فصار عندي الكف ريفلكس. لكن احيانا مثلا انت اذا تاكل يجيك مثلا فيش بون او تشيكن بون، يعني خصوصا مثلا العراقيين يا ايام ياكلون السمك، اشهر ايام دائما اهل الاي ان سي يقول لك دائما يعني حتى يداومون طوارئ هواي يدزون ناس تحولوهم للاي ان سي يا ايام. بالضبط هي يومين، الاربعاء صح يا يوم بعد الجمعه. والله الجمعه انا اعرف الجمعه شيء منطقي، الناس قاعده بالبيت وتتجمع وتاكل السمك فيها مجال، بس ما اعرف الاربعاء من جت هذا التقليد. صدق يعني هواي يساوي الاربعاء دائما، وبالفعل تشوفون من قدامهم بالطوارئ هواي يجون دول الفيشبون، هواي يجون الاربعاء والجمعه اوكي. يعني اللي انت يعرفون اكثر ايام يشتغلون بالردهات شو اسمه ايام الاربعاء والجمعه، هاي زيد الرزق على اساس يوم الاربعاء. والله ما اعرف هاي المعلومه زين لا أدري. اوكي. فبالتالي الانترنال لارنجيال نيرف احيانا هو مسؤول عن هذا الشيء، عن الكف الافرنت لم بالكف ريفلكس. مرات هذا الفورن بودي مثلا يا اما فيش بون يا اما تشيكن بون ممكن يصير بي لوجينج بالبريفورم ريسيسز ويسوي دمج للانترنال لارنجيال نيرف، فيجيك البيشنت شنو المانيفستيشن مالته؟ يقول لك دكتور انا ما بعد ما عنده كف ريفلكس، يختفي هذا الريفلكس. فخلوا ببالكم هاي النقطه، يجيب لك كيس وهذا تصور كيس موجود باليو دبليو انه يجيك البيشنت عنده فورن بودي رايح بالبريفورم ريسيسز، فيقول لك تتوقع هذا البيشنت شنو راح يخسر؟ الجواب ما راح يصير عنده كاف ريفلكس. فخلي ببالي هاي النقطه وما انسى. عندي البريفورم ريسيسز الستركشر المهم اعرف انترنال لارنجيال نيرف، اعرف عندي ميديال اريبي جروث فول، عندي لاترال عندي ثايرويد كارتلج والثايروهايد ممبرين، اعرف علاقته ويا الكف ريفلكسز واخلي ببالي هاي النقطه وما انسى. تمام اطباء واضحه عندكم؟ احنا عندنا مشكله العراق بهاي السوالف الرزق كلها مشاكل. ما اعرف انا هاي اول مره اعرف انه يعطيني يوم الاربعاء على مود الرزق صراحه ما اعرف هاي الشيء. يعني طبعا هو ما حد يؤمن بهاي الشغلات هاي هيك خرافات، بس شو اسمه العراقيين دائما كل شيء يربطوه بالرزق، واحد صار ما ادري شنو يقول لك هذا راح يجي رزق، واحد ما ادري شنو يحك ايده مثلا ما اعرف شنو، هاي سوالف ما ادري من وين جاي. ولا احلى شيء واحد مثلا ذول يبيعون الخرز وما ادري شنو يقول له هاي الخرزه ترزق اوكي، هو قاعد يبيعها زين انت ليش تبيعها؟ والله محتاج قاعد تخليها دخل ترزقك شلك لا ما صار. الله شعب. اني هاو خلينا نحكي عن الراديولوجي.
اوكي باعتبار كملنا الاناتومي فهنا فرصه نحكي عن الراديولوجي. الراديولوجي عاده راح نشوف كم شغله ضروري نعرفها، مثل ما حكينا تذكرون حكينا بالجايتي انه ضروري نعرف مثلا السوبيريور ميزنتريك ارتري، اعرف الابدومينال ايورتا، اعرف مثلا السبلين، اعرف الليفر، اعرف البنكرياس، اعرف الكولون اجزاء معينه، الستومك اعرفها. هاي الشغلات كلش مهمه اعرفها. ليش؟ لان راح ممكن تجي بالامتحان. نفس الشيء من اجي على التشيست اكو كم شغله ضروري اعرفها. ضروري اعرف الاسندنج والديسندنج ايورتا، ضروري اعرف التراكيا، ضروري اعرف الاسوفيغاس، ضروري اعرف البلمونري ترانك. هاي شغلات اساسيه كلش مهمه اعرفها. تمام؟ فبالتالي احنا راح ناخذ سكشن باي سكشن، وهي صراحه هاي كلش مرتبه. يعني اتصور هاي موجوده بكتاب، يمكن هاي يلد جروس اناتومي، كلش بديع. يعني هو مخلي لكم الصوره بديعه جدا، انه مخلي لك الصوره هنا السكشن شلون ماخذيه في مكان، وش راح تشوف انت بالسي تي، وبنفس الوقت اكو رسم تخطيط بالتفصيل. يعني صراحه كلش بديع هذا التوضيح. اني هاو خلينا نشوف الاكس راي بالبدايه، وبعدين نحكي عن السي تي سكان. الاكس راي عاده احنا الاكس راي الاعتياديه ناخذها اي بي لو بي اي، بوستيريور انتيريور لو انتيريور بوستيريور. وليش؟ من يعرف ليش؟ الطبيعيه احنا تكتب لاي بيشنت تقول له سوي لي تشيست اكس راي، ابو الاشعه راح يسوي بي اي لو اي بي بالضبط، راح يسوي له بوستيريور انتيريور ريفيو. ليش زين برايكم؟ بالضبط، على مود قضيه الكاردياك شادو وهاي التفاصيل. تمام كل زين، معناها ما صار لكم هواي من قارين راديولوجي تتذكرون هاي التفاصيل. كل شيء يحبوها دائما، يحبون تاخذ انت انسبيريشن لو اكسبيريشن، وهاي التفاصيل كل شيء يحبوها للراديولوجي هاي التفاصيل. اني هاو احنا اللي يهمنا انت تعرف الاكس راي شنو التفاصيل اللي اريد اشوفها، خصوصا هاي التفاصيل راح تفيدنا بعدين بنحكي عن الكارديو فاسكولار سيستم. عادة أنا دا أشوف عندي طبيعي عندي هذه اللوسنسي، هذا أكيد إير، وهذا اللانك اتس أوكي واضحة، وهذا الهارت بالنص، والهارت تقريبا ما بيكاد قال ليش؟ لأن من أجي أحسب يعني المفروض أجيب مسطرة وأحسب وأقارنه وأعرف هاي التفاصيل. لا مو موضوعنا هذا. اللي يهمني هنا إنه تعرف أكو ستراكشرز موجودة على طول جوانب الهارت، لازم تخليها ببالك وتعرفها. ليش؟ لأن راح أشوف بيها أبنورمالتيز مرات، راح نحكي اكثر من نحكي عن الكارديو فاسكولار. اول شيء ابدي من فوق بالليفت بوردر، من اجي هنا اهم شيء اعرف الارش اوف ايورتا، كلش مهم تعرفها. ليش؟ لان مرات تشوف بي اللارجمنت، فانت مباشره تفكر انه عندك ايورتيك انيوريزم. كلش مهم تخلوك ببالكم هذا الشيء. بعدها طبعا من انزل ايش راح اشوف؟ ممكن راح اشوف البولموناري فين، اوكي، البولموناري ترانك سوري، طبعا مو دائما تشوفه، لكن يهمني اعرف شنو بعدين. اعرف انه الليفت اوريكل، واعرف بعدين الليفت فنتريكل. طبعا هاي ان شاء الله راح ناخذها بالتفصيل من نحكي عن الكارديو فاسكولار. راح نحكي مثلا شنو اللي يكونني الانتيريور بوردر اوف ذا هارت، شنو الابكس اوف ذا هارت، شنو الرايت بوردر، الليفت بوردر، راح نحكيها التفاصيل ان شاء الله بنحكي بالكارديو فاسكولار سيستم. لكن انا هنا لو تطلعون بس اطلعوا لي تعرفون الارش اوف ايورتا كلش بالنسبه لي اوكي. هذا عندي الارش اوف ايورتا، عندي هنا البلمونري ترانك، عندي هنا الليفت اوريكل، وهنا أنا عندي شنو الليفت فنتريكل. لكن بالرايت سايد راح اشوف عاده هنا انا راح اشوف الاس في سي سوبيريور فينا كيفا ممكن يبين، وهنا انا اعرف راح يكون عندي الرايت اتريوم. هاي النقاط الاساسيه اللي اخليها ببالي. واهم نقطه اخلي ببالي اللي بيها ابلكيشن ممكن تنجي بالامتحان كستيب 1 هي الارش اوف ايورتا، قضيه الايورتيك انيوريزم، وان شاء الله نشوف عليها صور من نحكي بالكارديو فاسكولار سيستم. طيب خلينا نحكي نشوف سي تي سكان. هنا أنا عندي سي تي سكان راح اخذه بليفل معين، بالليفل اوف اوريجن اوف 3 برانش اوف ايورتيك ارش، يعني بين قوسين بالليفل اللي راح ينطيني بيه الايورتيك ارش البريكيوسيفاليك، ينطيني شو اسمه السبكليفيان، وراح ينطيني الكمان كاروت. طبعا الرايت بريكيوسيفاليك والليفت كمان كاروتيد والليفت سبكليفيان. تمام. طبعا من اجي اشوف هنا ان هذا الليفل بالتحديد اللي دا ياخذه، بهذا الليفل اخذ السي تي سكان اوكي. فبالتالي من اجي اشوف دائما خلوا ببالكم نشوفون فتحه بيها سواد، هاي يعرفوها هاي التريكي عاده. ليش؟ لان هذا اير، فبالتالي مباشره اعرف هذه المنطقه هاي تريكي. هاي النقطه ما اخليها ببالي وما انساها. طيب
من اجي اشوف ستراكشر موجود هيجي وماخذ منطقه كبيره والريجولار، اعرف هذا فين. اوكي، وعاده هذا يا اما حسب الليفل مالتك، يا اما يكون بولمونري ترانك، اوكي، يعني بولمونري فين، او ممكن يكون بريكيوسيفاليك. احنا بهذا الليفل راح اشوفها بريكيوسيفاليك فين، لكن بغير ليفل راح اشوفها بولمونري ترانك، فتخلون بالكم هذا فين. طبعا اضافه لهذا اخلي ببالي نقطه معينه او كم ستراكشر ضروري اعرفها، رغم انها مو كلش مبينه، لكن بعدين كلش مهم اعرفها. اوكي، ضروري اعرف انه التريكيا اكو ريليتد لها هنا اللي هو الاسفيغاس، وهاي النقطه كلش هاي، خصوصا علاقتها ويا الاتريوم اوف ذا هارت. ان شاء الله ناخذها بالكارديو فاسكولار، كلش يحبون هذا الشيء. من انت تسوي كاثرايزيشن، تسوي ترانس اسفيجيال ايكو، سامعين اكو ايكو شو اسمه يسووا، مو ترانس ثوراسيك، ترانس اسفيجيال. بالضبط، هذا دائما يقول لك انه انت سويت، دخلت ترانس اسفيجيال، تتوقع شنو اول ستراكشر راح يطلع قدامك؟ هذا السؤال كلش يحبه. او مثلا صار عندك كارديوميجالي، تتوقع البيشنت ممكن يجيك شنو ديسفيجيا، نتيجه شنو؟ يا تتوقع يا بارت من الهارت صار به انلارجمنت، ان شاء الله ناخذها بعدين بالكارديو فاسكولار. فبالتالي خلوا ببالكم علاقه الاسفيجاس ويا التريكي، وبعدين راح ناخذ علاقته ويا الهارت، كلش مهم. طبعا اضافه الى هذا، من اجي هنا راح اشوف هنا ستراكشر. هذا الستراكشر اللي قدامي راح يكون هو عباره عن شنو؟ عن البريكيوسيفاليك ترانك. اوكي، وبعدين طبعا عندك هنا فين وهاي التفاصيل. طبعا هذا الليفل مو كلش مهم تعرفوه، اللي يهمني تعرفوه بهذا الليفل هاي انه تعرف التريكيا وتعرف الاسفيغاس وتعرف البريكيوسيفاليك ترانك، اتس اوكي. تجي اسئله عليها هو الايورتا الاسندنج والديسندنج، تجي على الاسفيغاس وعلى التريكي، فخلوها ببالكم. هسه راح نرجع نشوفها بليفل ثاني. هنا الصوره، هنا الليفل هذا يحبوا هذا بالليفل اوف ايورتيك ارش، راح اشوف هذا الستركتشر الموجود ماخذ منه لهنا، ودا اشوف هذا الليفل هذا كله الايورتيك ارش زي قالوا. اوكي، اجين عندي هاي المنطقه كلير، فبالتالي هاي مبينه تريكيا. بيهايند ات اكيد شنو موجود عندي؟ المفروض اسفيغاس، فهذا واضح اسفيغاس. يقول لك هنا أنا ممكن، رغم انه هو ما واضح، ممكن نشوف الازايغاس يعني اتس اوكي بالنسبه لنا. وهنا انا دا اشوف هذا الاز في سي. دائما هاي الاشياء كلش مهم اخليها ببالي. طبعا انت المفروض الليفل مالتك يقول لك هذا بالليفل اوف ايورتيك ارش، فانت تعرف عاده هذا الايورتيك ارش. اوكي، فعاده هو يبين لك هذا الشيء هذا. بالمقابل هنا هذا الليفل راح اشوف به بعد شغلات اكثر واهم، راح يطلع لي الاسندنج والديسندنج. هذا يسموه ايورتو بالمونري ويندو بالليفل اوف تي 4، اللي هي تي 4 ايش راح يصير؟ راح يصير شنو اللي هو تي 4؟ قلنا قبل شوي ايش يصير؟ شنو يصير البايفركيشن بالتي 4 قبل شوي؟ بالضبط، زين، حلو، ما دام جاوبتوا كلش لطيف. اللي جاوبوا هذا الشيء، اذا قلت لكم هذه التريكيا، هاي المنطقه اقدر شنو اسميها اسم ثاني؟ مو تريكيا، ما ادري هذه تريكيا، ادري اسميها اسم ثاني. ممكن اقول شنو هاي المنطقه؟ بالضبط، عاش ايدكم، هاي ممكن اسميها الكارين، اللي هي المنطقه مال بايفوركيشن اوف تريكيا. تمام، كل زين. طبعا من اجي اشوف، راح اشوف عندي هنا لارج ستراكشر، اوكي، وهنا لارج ستراكشر اخو. هذه عندي الاسندنج والديسندنج ايورتا. اوكي، هاي النقطه الاولى. بالمقابل اجي اباوع النوب، راح اشوف هنا هذا الirregular ستراكشر، هذا الاز في سي. هاي اهم ستراكشر ضروري اعرفها، الايورتا، الاز في سي، واضافه لهذا التريكيا كلش مهم اعرفها. وطبعا التريكيا ما اغلط به مباشره، بس اشوف اكو ستراكشر بالنص مو شو اسمه بي اير، اعرف هذه التريكيا. عاده هم يرسموا لك، او بالسيت سكان ممكن نشوف الريجولار سيرفيس، هذا ايور ارتري، الirregular كلش irregular هذا فين، وهذا الاس في سي. عاده هو الاس في سي ضروري تعرفه. اوكي، الاسندنج الديسندنج ايورتا ضروري تعرفوه، والتريكي تعرفوها، الاسفيغاس مبين ايضا تعرفه. تمام، خلينا نروح ناخذ انذر ليفل. عندي هذا الليفل بالليفت مين بالمونري ترانك. هذا اجين هذا كلش مهم الليفل هذا. راح اشوف هنا اجين عندي هنا الايورتا، هنا الديسندنج ايورتا. دا اشوف هذا الستركتشر الريجولار موجود هنا بالليفت سايد، فاقول هذا شنو هو؟ هذا البلمونري ترانك.
طبعا الاس في سي هذا الجزء بس مو كلش واضح، اوكي بالنسبه لنا ما عندنا مشكله. عندي هنا أنا راح اقول هل هذه الليفل تتوقعون شنو اسمي هذه اقول عنها تريكي لو شنو اقول؟ بالضبط هاي مو تريكي، احنا نزلنا عن تريكي فوصلنا مرحله بعد هاي برونكاي. المفروض عندي هنا وحده وهنا الثانيه، اوكي عندي رايت ليفت برونكاس، فبالتالي خلي ببالي او رايت ليفت سوري برونكاي، فبالتالي خلي ببالي هاي النقطه. طبعا السي تي سكان اذا يجيكم راح يطلبون منكم تعرفوا الاس في سي، تعرف الاسندنج الديسندنج التريكي البرونكاي، هاي النقاط الاساسيه اللي تعرفوها، فبالتالي ما اريد تنسون. اوكي يعني زين هو شو راح يجيب لي السؤال؟ غالبا السؤال ما راح يكون يعتمد التشخيص على السي تي، لا. يعني نجيب لك سؤال مثلا يقول لك عن كذا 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 قصه ويريد تجاوب اس في سي، وما راح يقول لك ترى هذا جاوبني تعال اس في سي، لا. مثلا يجيب لك هاي الصوره ويقول لك تتوقع يا ستراكشر احنا بدنا نحكي عن المشكله به، هل هو واحد؟ هل هو اثنين؟ هل هو ثلاثه؟ هل هو اربعه؟ هل هو خمسه؟ فانت تختار اثنين. يجيب لك ستراكشر يريد تجاوب مثلا الديسندنج وتقول لك واحد اثنين ثلاثه فتختار انت ثلاثه وهكذا. هيك الاسئله راح تجي، ما يجيب لك اسئله تعتمد 100% التشخيص مالتها على السي تي سكان. هو يريد تعرف انت البرنسبل، الشغلات الاساسيه اللي يعرفها بالسي تي سكان حتى يميز بيناتهم. هاي النقطه الاساسيه اللي نعرفها ونخليها ببالنا. تمام اطباء، عندكم سؤال لحد الان؟ اللفظ ممكن ينطيه ومرات ما ينطي صراحه، بس انتم بصوره عامه تعرف انت بس خلي ببالكم. يعني انا مثلا اخلي ببالي صوره، يعني ارسمها ببالي صوره، هسه انا مغمض ارسم هيجي، اعرف هنا عندي الاسندنج ايورتا، هنا اشوف الديسندنج ايورتا، المفروض هنا اشوف الاس في سي، اعرف هنا اكو اير هاي تريكه، وهنا انا بيهايند المفروض اسفيجاس. دا احكي على مستوى ليفل بصوره عامه. اذا اجي اشوف ستراكشر هيك اقول هذا احتمال لارج اوف ايورتا، وهكذا انا اجي اخلي برنسبل ببالي بحيث اعرف اصفط الامور من تجيني بالسؤال. تمام؟